دلوقتي هنتكلم على الاكشن او الموفمنت اللي بتحصل عند الهيب جوينت وعند الني جوينت، عشان لما نيجي نقول العضله اللي من قدام الهيب اللي بتشد من قدام الهيب تعمل فليكشن، يبقى احنا متخيلين ايه هو الفليكشن. نبتدي بالهيب جوينت. لما ارفع الثاي لفوق كده ده فليكشن اوف ذا هيب جوينت. لما ارجع الثاي لورا كده اكستنشن. يبقى كده ايه؟ فليكشن، وكده ايه؟ اكستنشن. طيب لما ابعد الثاي بعيد عني كده ابدكشن. لما ارجعها تاني تبقى ادكشن. لما الفرونت اوف ثاي يلف للداخل كده يبقى ميديا روتيشن، ولما يلف العكس لبره يبقى لاترال روتيشن. لما الف رجلي كده دايره برجلي دي اسمها سيركمدكشن، حاجه شبيهه للموفمنت بتاع الشولدر جوينت اللي خدناه في الابر ليم. وعلى فكره هم نفس الديزاين، يعني هم الاثنين ساينوفيال بول اند سوكت. تمام؟ فالشولدر جوينت برضو كان فليكشن واكستنشن وادكشن وابدكشن وايه؟ ميديا روتيشن ولاترال روتيشن والسيركمدكشن الحركه الدائريه دي. نراجع هنا في الهيب جوينت بقى يبقى كده ايه؟ فليكشن وكده اكستنشن. خلي بالكم ركزوا معايا في الهيب جوينت. طيب كده ايه؟ فليكشن وكده ايه؟ اكستنشن. طيب ادكشن ادكشن. لما الفرونت يبص للداخل يبقى ميديا روتيشن، لما يلف للخارج يبقى لاترال روتيشن، ودي اسمها سيركمدكشن للحركه الدائريه. بالنسبه للني جوينت، العضله اللي هتروح الني من قدام هتعمل اكستنشن. الاكستنشن في الابر ليمب كان لورا، والفليكشن لقدام في الابر ليمب اهو. لكن في اللور ليمب، وهنعرف ليه في الامبريولوجي بتاع الليمب ديفلوبمنت، هقول لكم ليه حصل ده. فالني جوينت هتلاقيها بتتفرد لقدام كده، ده اكستنشن اوف ذا ني، وهنا يبقى ايه؟ فليكشن اكستنشن فليكشن. في كمان شويه ميديا روتيشن ولاترال روتيشن، وان كانوا غير ملحوظين بوضوح في الحركه بتاعتهم. الاوضح هو الفليكشن والاكستنشن، لكن بيحصل كمان ميديا روتيشن ولاترال روتيشن. العضله اللي هتروح تمسك في التيبيا هتعمل ميديا روتيشن، واللي هتمسك في الفيبلا هتعمل لاترال روتيشن. كده خلصنا الموفمنت في الهيب وفي الني. وواضح ان الهيب بولي اكزيال لانه متعدد الحركات، والني باي اكزيال. ليه باي يا دكتور؟ ده فليكشن واكستنشن بس. لا، انا قلت ان في كمان شويه لاترال وميديا روتيشن، وهنعرف امتى بنعمل الروتيشن دول، وان هم في نوعين من الروتيشن، اكتف وباسيف، وده هنعرفها مع العضلات ان شاء الله. اشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. بالنسبه للموفمنت اللي هتحصل عند الفوت بالست عضلات اللي معايا النهارده، اللي هم الاربعه الانتيريور كومبارتمنت والاثنين في اللاترال كومبارتمنت، هنحفظ قواعد معينه بتعلمني ازاي اقول الاكشن بتاع العضلات بتاعت الليج كلها، مش بس اللي معايا النهارده. اول قاعده بتقول ان اي عضله هتروح للفوت من قدام الانكل بين الميديال ميرس واللاترال ميرس، ادي اهو اللاترال ميرس كده بالمنظر ده. اي تندون هيوصل من قدام الانكل بين اللاترال والميديال ميرس يعني كده، وهم دول اللي بتوع الانتيرو كومبارتمنت اوف ذا ليج، دول هيعملوا حركه اسمها دورسي فليكشن. دورسي فليكشن يعني برفع الصوابع لفوق، والسول بيبقى دايركتد فورورد. بقرب الصوابع او الدورسم بتاع الفوت للشين، الشين اللي هي قصبة الرجل. فلما ترفع رجلك لفوق الفوت لفوق كده يبقى ده اسمه دورسي فليكشن او اكستنشن، يعني بيسموه دورسي فليكشن او اكستنشن. طيب العكس بتاعها ايه؟ ان انا انزل الصوابع لتحت وارفع الكعب. بصوا من الجنب كده على الكعب اللي هو الهيل، بنزل الصوابع وارفع الكعب لفوق كده، ده اسمه بلانتر فليكشن، والسول دايركتد باكورد. يبقى كده هو ايه؟ دورسي فليكشن، كده بلانتر فليكشن. بص من الجنب كده دورسي فليكشن، كده بلانتر فليكشن، وهم دول بس الحركتين اللي بيحصلوا عند الانكل جوينت. العضلات الوحيده اللي بتعمل الدورسي فليكشن هم الاماميه انتيرو كومبارتمنت، لكن عضلات اللاترال وعضلات البوستيرو ما عدا البوبليتياس ماسل لانها ما بتوصلش تحت، دول بيعملوا بلانتر فليكشن اللي هو ده. يبقى ده ايه؟ دورسي، وده ايه؟ بلانتر. مين اللي يرفعوا الفوت والصوابع لفوق؟ بتوع الانتيرو كومبارتمنت. مين يعملوا العكس؟ بتوع البوستيرو واللاترال كومبارتمنت. تمام؟ نيجي بعد كده لتو اكشن، مش في الانكل جوينت، لا في الجوينت ده
الجوينت ده دي اسمها تيلس، العظمه دي اول عظمه واعلى عظمه في الفوت اسمها تيلس، والمفصل اللي تحت التيلس بينها وبين العظمه دي اللي اسمها كالكينيوس اسمه سبتيلر جوينت. ادي مفصل. وفي مفصل تاني على الجنب ده اسمه تيلو كالكينيو نافيكولار، مفصل ثلاثي تيلو كالكينيو نافيكولار. يبقى السبتيلر جوينت اللي هو بين التيلس والكالكينيوس، وبعدين مفصل تاني بين التيلس والكالكينيوس والنافيكولار اسمه تيلو كالكينيو نافيكولار. المفصلين دول بيحصل عندهم حركتين. الحركه الاولانيه لو انا برفع الانر بوردر، انر بوردر يعني الميديال اللي فيه الصباع الناقص بتاع الصباع الكبير يعني، لو برفع الانر بوردر لفوق كده يبقى انا عملت انفيرجن. ولو لاحظتوا لما بعمل انفيرجن بيبقى السول دايركتد ميديالي. تاني هرفع الانر بوردر لفوق كده يبقى السول بطن الرجل من تحت تبقى ميديالي. الحركه دي اسمها انفيرجن. انفيرجن. واهم عضلتين بيعملوا الحركه دي اسمهم تيبياليس. واذا كان معايا النهارده تيبياليس انتيرور فانتوا اكيد عرفتوا ان في تيبياليس بوستيرور. والنهارده هقول لكم ان التيبياليس بوستيرور اقوى، لان التيبياليس انتيرور بتشد لفوق، هي ماسكه على الميديال سيرفس، الشد بتاعها لفوق كده، وده غير التيبياليس بوستيرور اللي هي ماسكه من تحت فترفع بطريقه اسهل. فالموست باورفول انفرتور هي التيبياليس بوستيرور. هنيجي الناحيه الثانيه هنلاقي ان لو رفعت ادي اللاترال بوردر اهو، لو عملنا العكس وهرفع اللاترال بوردر لفوق يبقى السول دايركتد لاترالي، ويسموا الحركه دي اي فيرجن. اي فيرجن. الانفيرجن تيبياليس ماسل هي اللي تعمله، الاي فيرجن برونياس ماسل، اي عضله اسمها برونياس سواء تيرشيوس او لونجس او بريفس. طيب الفوت ما هواش فلات، النورمال بتاع الفوت مقوس من تحت علشان لما نقف عليه يبقى فيه مرونه في الحركه واحنا بنتحرك بالفوت، وفي نفس الوقت الفيسلز والنيرفز اللي من تحت ما يبقاش مضغوط عليها مباشره. لكن اللي عنده فلات فوت بيبقى العظم ضاغط عليها، وده بيتعفي من الجيش عشان ما يقدرش يقف فترات طويله. وبيلبس احذيه مخصوصه بيبقى الميدل بارت في النعل من جوه، الميدل بارت الفرشه بتاعه الحذاء بتبقى عاليه، ده حذاء طبي مخصوص عشان يعالج او ما يتعبش اللي عنده فلات فوت. طيب تفتكروا اللي بيرفع الانر بوردر لفوق حركه الانفيرجن يعني مش بيخلي الارش عالي اللي هو الميديال ارش؟ ايوه، الفوت على اقواس، في عندي ارش اسمه ميديال لونجيتودينال ارش، وعندي ارش اسمه لاترال لونجيتودينال ارش. هتاخدوا الكلام ده لاترال وميديال وبينهم بالعرض كده ترانسفيرس. فالعضله اللي اسمها تيبياليس هتعمل انفيرجن وترفع الميديال ارش تعمل له سبورت. سبورت يعني تمنع انه يهبط وندخل في حاله اسمها فلات فوت. العكس الناحيه الثانيه، العضلات اللي اسمها بيرونياس بتعمل ايفيرجن يعني برفع اللاترال بوردر وفوت لفوق، يعني بعمل سبورت لللاترال ارش. يبقى دلوقتي بنقول القواعد مره ثانيه. اي عضله بتوصل للفوت من قدام الانكل هتعمل دورسي فليكشن، يعني مشط رجلي او الفوت الصوابع ترفع لفوق ناحيه قصبه رجلي، ده اول حاجه. اي عضله تانية بتروح للفوت من ورا اللاترال ماليوس زي اللاترال كومبارتمنت او من ورا الميديال ماليوس زي البوستيرو كومبارتمنت، دول يعملوا العكس بقى، الهيل هو اللي يطلع لفوق، الكعب بيبقى اليفيتد، ودي بيسموها بلانتر ايه؟ بلانتر فليكشن. ودول بيحصلوا عند الانكل. هننزل تحت شويه جوه الفوت هنلاقي فيه مفصلين، سبتيلر جوينت بين التيلس والكالكينيوس، وتيلو كالكينيو نافيكولار مفصل بين ثلاث عظمات التيلس والكالكينيوس والنافيكولار. المفصلين دول هيحصل عندهم حركتين، الحركه دي اسمها ايه؟ ان فيرجن، والحركه العكسيه اي فيرجن. اللي بيعملوا ان فيرجن تيبياليس واللي بيعملوا الاي فيرجن بيرونياس. واللي يعمل انفيرجن يعني بيرفع الانر بوردر لفوق بيعمل سبورت كمان للميديال ارش، واللي بيعمل ايفيرجن يعمل سبورت لللاترال ارش. هي دي الحركات اللي هي لعضلات الليج على الفوت. اشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.